السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سعد الحق. حابب تتعلم التصميم؟ بتشوف حاجات بتبهرك في الشارع، بتشوف لافتات، بتشوف بانرات، بتشوف كارت شخصي في صاحبك، بتشوف بروشور في مطعم، بتشوف منيو، بتشوف كتالوج بيعجبك. عمله ازاي؟ عايز تتعلم؟ احنا معاك. دلوقتي احنا قدامنا واجهة الفوتوشوب. في هنا لاين، تمام. في هنا ادوات، وفي اللي بيحصل هنا كله. المعطيات دي كلها بتيجي هنا في قائمة لاير نعمل. وهنا عندنا السويتش بتاع الالوان، وهنا الكلر ازاي تغير وازاي تعدل. كل الحاجات دي هنعرفها، بس تابعونا وادعمونا بالشير واللايك والسبسكرايب، ويلا نبدأ على طول. اول حاجة الجزء ده، تمام، ده مساحة العمل، ده اللي بيحصل فيه الشغل كله. اول حاجه خالص قائمه فايل، ازاي تفتح ملف جديد، فايل نيو او كنترول ان بالكيبورد. فايل نيو او كنترول ان من الكيبورد، دي هيطلع لنا المربع ده. المربع ده في هنا النيم، تكتب اسم الملف مثلا الحجر مثلا، ماشي. وتيجي هنا المقاسات. طبعا في ناس بتشتغل في المطابع، وفي ناس بتشتغل سوشيال ميديا، وفي ناس بتشتغل يعني النت. يعني في حاجات كده، في مقاسات، كل حاجه لها مقاسات. طبعا في انواع مقاسات، حاجه بالبكسل بالانش بالسنتيمتر بالمليمتر والبوينت كل ده ما يهمنيش في حاجه. انا يهمني البكسل، يهمني السنتيمتر، اهم حاجه، تمام. فانت لو في مطبعه تشتغل بالسنتيمتر، لو شغال بقى على السوشيال ميديا والحاجات ديت والنت والحاجات دي هتعمل بكسل، تمام. هنقول سنتيمتر، تمام. انا مثلا عايز اعمل اي مقاس إن كان، تمام. المقاس اللي انا عايزه بكتبه هنا. الويدث يعني العرض، الهايت الارتفاع. مثلا انا عندي وليكن مقاس 20 سم، 10 سم ارتفاع. طيب ننزل هنا بقى، ننزل هنا نشوف ديت اسمها ريزوليوشن، اللي هي دقة الصورة او دقة الملف اللي انا هطلعه، تمام. لو انت في مطبعة برضو، او شغال في المطبوعات الورقية، ماشي، هتعمل 300. تعمل 300 شغال على النت، سوشيال ميديا وغيره 72، تمام. 72 ايه بقى، او 300 ايه بقى؟ 300 مثلا، 300 هنا نوعين، في بيكسل انش، في بيكسل سنتيمتر. احنا هنشتغل على البيكسل، في اي حاجه هنشتغل على البيكسل. ليه؟ لان البيكسل سنتيمتر بيخلي الملف تقيل معاك، تيجي تدخل صوره تلاقيها ضعيفه، لا، خليك انت على البيكسل. يعني عندنا حاجه تانية، كلر مود. كلر مود اللي هو الصيغه اللي انت بتطلع بيها الملف بتاعك. وانت برضو شغال في مطبعه، شغال سي ام واي كي، اللي هو سي ام واي كي، سي يعني سيان، ماجنتا، يولو، بلاك، اللي هو الاربع الوان اللي بتطلع منهم الطباعه. عايز تشتغل تعرض على تلفزيون، تعرض على شاشه الكمبيوتر، تعرض على النت، الحاجات دي ار جي بي. وبعدين هنعمل ان شاء الله فيديو خاص بالالوان، تمام. انا ما يهمنيش من الصفحه دي غير كده. دلوقتي قدام هنخش في الحاجات اللي ايه التانية ونقول اوكي. تفتح قدامنا، ده المقاس بتاع الورقه،
ورقه العمل اللي انا شغال عليها او البروجكت، وهنا ده الارتفاع وده الايه العرض. طيب ده ملف قدامي اهوت، عايز اكتب فيه، عايز اتعامل معاه، عايز احركه، عايز امشيه، اجيبه هنا. اعمل ازاي؟ اولا هنا بص، هنا الاقي الار جي بي اللي انا مختارها اللي هو الالوان المود بتاعي، وعندي هنا سعد الحجر اسم الملف. تمام، بتك عليه واسحبها كده، بتك عليها هنا واسحبها، احركها في اي مكان، اجيبها هنا، اجيبها هنا، اجيبها هنا. عايز احطها في مكانها بحطها كده يتغير شكلها. طيب انا عايز اغير عليها اعدادات، عايز المقاس طلع غلط مثلا معايا وانا كتبته غلط مثلا، عايز اغير عليها، اعمل ايه؟ باجي هنا على الشريط ده واعمل كليك يمين، يطلع قدامي الاختيارات دي. طيب ناخد اول واحده بقى، يعني ناخد بالاول كده. عندنا دبل كيت. دبل كيت ده اللي انت بتاخد نسخه من الملف اللي انت عامله، يعني انت صممت ملف مثلا وصممت كارت، يافطه، اي حاجه مهمه، بوست، اي حاجه، عايز تاخد منه نسخه. دبل كيت، وعايز اغير اسمها، بكتب هنا اسمها الجديد، ماشي، واقول ايه انتر او اوكي. الاقيهم الاثنين جنب بعض، ده الجديد، اسمين حتى مختلفين اهو، سعد الحجر، وهنا ايه الجديد. عايز اتعامل مع ده، خلاص اسحبه كده واتعامل معاه. طيب نقفل، نبدا تاني، كليك يمين، دبل كيت خدناها خلاص، نعمل نسخه من الملف نفسه. لا مش سايز، لا مش سايز، اتك عليها يطلع لي المقاسات بتاعه الملف بتاعي او الورقه بتاعتي. تمام، سنتيمتر، 20، 10، 300. انا عايز اغير المقاس ده اهو او ده هو. تمام، عايز اغير، بعمل 15 مثلا، واقول اوكي، خلاص اتغير قدامي المقاس بتاعي. طيب تمام، بس انا لو عندي حاجه هنا مكتوبه وغيرت المقاس كده هتتمط معايا، الملف كده كله بيفتح مع بعض. تمام، يكبر مع بعض. اعمل كنترول زد، تعمل تراجع، ترجع الملف للايه اللي كان عليه الاول اللي هو كام؟ 20، 10، 300. ماشي، كليك يمين تاني، في اختيار تاني بعد الام ستايل اللي هو كانفاس. كانفاس بتك عليها. لو انا عايز ازود مقاس العمل من غير ما احرك البيانات اللي جوه او احرك الصور اللي جوه، أو اعمل زياده في الارضيه بس، اعمل زياده في الارضيه او في المساحه بس، ماليش دعوه انا بالايه بالكتابه او بتاع الصوره او او لايرات، اي لايرات انا مستخدمها مش عايز اغير فيها. بعمل ايه؟ كنسلتين عشان نبقى مع بعض. يبقى هنا كانفاس، خش هنا، اجي هنا مثلا اعمل 15، قلت 15 حطتني لون فوق ولون تحت اهوت نفس الايه. راجع تاني، نرجع تاني عشان تخليك معايا. نيجي نرجع كنترول زد، ما جاتش معايا، الت كنترول زد، الت كنترول زد دي بترجع، الت كنترول زد بترجع بخطوات، والت وكنترول زد بترجع خطوه واحده. اجي هنا، اجي طب هي اعطتني اللون البني ده ليه؟ عشان هنا، عشان ده انا اخترته. لكن لو انا عايز لون الارضيه نفسها دي، بقوم جاي هنا كده متك على ده. تمام، كليك عليها هتظهر لي المربع بتاع الالوان، واختار اللون بتاع الارضيه اللي انا شغال منه، 15 مثلا، وقلت اوكي. هيكبر معايا وياخد من نفس الارضيه. طيب المقاس خلاص اتظبط معايا. طيب من الملف كده، طيب انا عايز اتعامل مع يعني انا دلوقتي الملف ده جديد، طب انا عايز اجيب ملف اصلا انا كنت شغال عليه، ملف اساسا انا كنت شغال عليه. اجي على فايل تاني، اوبن، او كنترول او من الكيبورد، اوبن، اي ملف انا شغال عليه. اخش هنا، ها، اي حاجه مثلا انا شغال على ده، خلاص انا كده فتحته. بالملف ده انا عايز اعدل عليه، اعمل نسخه ثانيه للزبون بتاعي مثلا، عايز اعمل له نسخه ثانيه شكل ثاني، يعني ده في صوره مثلا، صور مثلا هو عايز يغير الصور دي او يعمل اي حاجه ثانيه، بعمل كليك يمين عليه، طب الكيت. تمام، عايز اغير الاسم، هو بيديني كده كده، بيديني الاسم نفسه اللي هو ده، وبيديني منه كوبي. اوكي، يكتب لي جنبه كوبي هنا،
ماشي اوكي. طيب تمام، واقفل الاولاني وابدا اعدل، احرك واظبط اي حاجه انا عايزها. خلاص، يبقى انا كده ايه خدت منه نسخه وسبت التاني عندي محتفظ بيه، وده احفظه برضو بالصيغه اللي انا عايزها. طبعا احنا عندنا حاجات تانية. طيب انا عايز افتح ملف مش من اوبن، افتح ملف من بره. يعني انا هنا اهوت عايز افتح ملف. طيب انا اخش هنا مثلا اهوت عايز افتحه تاني الملف ده، واكتب الكروت بتاعته ان هو مثلا اهو، اخد ده التكه كده واسحب واجي على الفوتوشوب واسقطه هنا كده. سقط، اديني هنا كلمه كوبي بلس كوبي، واجي هنا واسيب. خلاص ده فتح معايا. اي حاجه بنفس المقياس ده اللي انا اشتغلت عليه، يا اما من جوه يا اما اسحبه من بره، او اتك عليه تكتين من بره هيفتح بصيغه الفوتوشوب. لكن لو صوره وانا عايز افتحها على الفوتوشوب، مثلا عندي صوره اي صوره ايا كان، يعني مثلا عندي اي صوره انا هاجي افتحها، يا اما اعمل كليك يمين عليها وافتح واقول ادو فوتوشوب تفتح لي في الفوتوشوب، يا اما هي عليها كده اسحبها واروح على الفوتوشوب وانزلها هنا. خلاص بقت معايا، اقدر اغير فيها واقدر اعدل فيها. حلو الكلام، كلام زي الفل. طيب احنا دلوقتي شوف الفايل. طيب برضو هنا بيقول لك ايه، براوس بريدج مش عارف ايه الكلام ده كله. اوبن از نفس الحكايه، ماشي. طيب ديت بقى اللي هي اوبن ريسنت. اوبن ريسنت اي حاجه احنا فتحناها من شويه هتلاقيها هنا. اي حاجه احنا فتحناها على الفوتوشوب هتلاقيها هنا. طبعا مثلا احنا عندنا 20 واحده هم، المره الجايه هتلاقي الاثنين في واحد دي مش موجوده. يعني مثلا دي ده اه فتحناه خلاص موجود معانا، بدل ما اخش تاني وادور عليه وبتاع. الحاجات دي ايه بتختصر عليك الوقت. على العموم حابب تكمل معانا لايك وشير واشترك في القناه، سبسكرايب، وان شاء الله الفيديو الجاي هنكمل مع بعض. السلام عليكم.